السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا حلو جدا جدا، قسما بالله يا جماعه، يا حبايبي ويا اخواتي، ما هتلاقوا حد يقول لكم النصايح اللي انا بقولها دي، ما هتلاقوا مربي يقول لكم كل اسرار المهنه زي ما انا بقول كده. يعني انا استاهل بجد تشجيع حلوه منكم كده، فشجعوني كده بلايك جميل منكم، بجد هيفرق معايا. كمان اشتركوا لي في القناه دي كده وفعلوها واظهروها كده لليوتيوب وخلي الناس كلها تشوفها. اول حاجه كده عايزه اقول لكم، النهارده ثالث يوم، تمام؟ امبارح كان تاني يوم، النهارده ثالث يوم. ده فرق كتكوت الشركات من كتكوت الاهالي للاسف الشديد. معايا كارثه سودا النهارده، لو عملتيها في طيورك بتدمريهم حرفيا كده، وانت فاكراها بقى ايه ان انت كده انت مروقه عليهم ومنضفاهم وخليهم زي الفل. لا، دي كارثه سودا حرفيا النهارده. بس انا عايزه قبل ما ادخل على محتوى الفيديو بوريكم كتكوت الشركات يا اهالي الخير. كتكوت الشركات بينزل صغير وبيكبر، كتكوت الاهالي بينزل كبير بيصغر. اي والله والله ما هتلاقوا حد يقول لكم الكلام ده. ادي كتكوت الشركه منزلاه النهارده ثالث يوم الصبح، يعني عدى عليه يومين اتنين، كتكوت فرق بنسبه 100%. ده كتكوت 3 ايام يا جماعه، كتكوت يومين ونص، والله العظيم 3 يومين ونص. يلا هقول لكم، هنتكلم عن الموضوع ده بعدين، فرق بين كتكوت الاهالي والشركات. لكن ندخل الاول على محتوى الفيديو بتاعنا النهارده. عايزه اقول لك في كارثه سودا انت بتعمليها ومفكراها العكس. ايه هي بقى الكارثه السودا دي؟ هقول لك بكل سهوله. اول حاجه، شايفين فرشه الفراخ اللي قدامكم دي؟ فرشه الكتاكيت بتاعتي اللي قدامكم، اللي هي التبن، اللي انا شغاله بالتبن، انا شغاله بالتبن اهي. فرشه التبن دي واللي تحتيها الجير، الفرشه دي لو انت غيرتيها هتبقى ضربه قاضيه على طيورك. شايفين الفراخ دي عمر 8 ايام، النهارده اليوم الثامن، الفرشه ما اتغيرتش ولا مره ولا هتتغير لحد نهايه الدوره. فرشه الفراخ ما بتتغيرش يا ناس، يا هو الفرشه ما بتتغيرش يا جماعه الخير، الفرشه ما بتتغيرش. مره واتنين وتلاته واربعه، لقيت واحده بتقول انا كل ما اغير الفرشه تحت الكتاكيت بتاعتي بتتعب وتعيا، كل ما اغير الفرشه الفراخ بتشخ احمر. اسفه في الكلمه، بتقولها لي كده. البراز بتاعها بيكون لونه احمر، بيكون في افرازات حمراء وبرتقاني في البراز. يا جماعه الخير ما تغيروش الفرشه مره واثنين وثلاثه، الفرشه ما بتتغيرش لحد نهايه. وادي الكهرباء قطعت، ارجع الكهرباء قطعت وجت، الحمد لله الحمد لله ربنا كريم. برجع واقول لكم يا جماعه الخير ما تغيروش الفرشه. ليه ما نغيرش الفرشه؟ الفرشه بتقلب ميكروب وفيروسات خامله في الارض، في فيروسات خامله في الارض. انت بتشيلي الفرشه بتقلبي كل ده على فراخك وعلى كتاكيتك. انا شخصيا ما بغيرش الفرشه لحد نهايه الدوره، لحد نهايه الدوره الفرشه ما بتتغيرش. طب انا الفرشه عندي رطبه، بصوا الفرشه دي لسه مفرفشه وحلوه، والفرشه دي بدات يبقى فيها رطوبه شويه كده، لونها اتغير اهو. طب هعمل ايه النهارده كده؟ هجيب شويه جير، انا فاتحه شكاره جير، هجيب شويه جير وهدي رشه حلوه كده نظيفه، انيم اللي تحت. مش عايزه اصحيه، انا مش عايزه اصحي اللي تحت الفرشه، انا عايزه انيمه. هرش رشه جير وعليها طبقه تبن خفيفه، وكل ما الاقي الفرشه اتغيرت هعمل نفس الكلام، كل ما الاقي الفرشه اتغيرت هعمل نفس الكلام. طب ليه انا ما اغيرش؟ ده انا بقى احب النظافه بقى ونظيفه جدا، وبحب اخلي تحت الفراخ بتاعتي كده يعني حلو جدا ونضيف وما شاء الله. مش بالنظافه، هي مش بالنظافه، يعني هي مش حكايه نظافه. انت الفراخ يعني هو معلش في الكلمه، الفرشه اذكي في ايه؟ الفرشه انت بتغيري الفرشه بتنكشي في الارض، نكشت في الارض طلعتي الميكروبات وطلعتي الفيروسات وطلعتي الحاجات الخامله اللي هي نايمه وعندها خمول او عندها ثبات او مثبت في الارض ثابته. احنا مش عايزين نخرجها، احنا عايزين نخليها ثابته. ما تعرفوش ان البراز ده كل ما بيركن الكتكوت ده عمل براز النهارده في الارض، برز في الارض، فخلاص ركن وناموا عليه وخلاص اتردم عليه، فهو عمل نسبه بكتيريا تحت، عمل بكتيريا. خلاص البكتيريا دي خليها بقى لحد ما تاخد وضعها وبعد كده تموت لوحدها في الفرشه. خلاص انا مش هاجي ناحيتها، مش هاجي مثلا سبتها يومين وثلاثه وسبت الفرشه 5 6 ايام وعايزه انضف اقوم ناكشه بقى انا انبش انا بقى في الفرشه القديمه اللي فيها الميكروب سارح تحت، واقول للكتاكيت شموا انتوا بقى الميكروب وشموا بقى الفيروسات وشموا بقى. وتاني يوم الاقي الفراخ عندها كوكسيديا بتعمل براز احمر زي ما جالي في الكومنت بتاع امبارح وجالي في كومنت. اصل احنا بنشوف مش عارفه مين بينظف كل اسبوع، ماليش علاقه بحد، اسمعوا مني انا،
اسمعوا مني انا، لان انا شغاله في المجال ده بقالي 20 سنه. انا شغاله في المجال ده مش لاكلي انا بس، لا ده لاكل عيشي. ولما اقول لاكل عيشي يبقى انا لازم احافظ على مشروع كويس جدا عشان افضل ناجحه فيه. لو تلاحظوا كده في ناس كتير جدا اشتغلت سنة سنتين ونامت وخرجت من المشروع ما سلكتش فيه. ليه؟ لانها كانت راميه ودانها الناس بتديها نصايح غلط. والله العظيم، والله العظيم كان عندي ناس شغاله في البياض اشتغلت سنه واتنين وكانت بادئه وكان المشروع ماشي معاها فل، يعني فل كده، وبقت تروح تقعد مع حد مزارع بياض، حد بتاع مزرعه بياض. يا عم انت مش لقيت الا المشروع ده وتحط فلوسك فيه؟ انت كده دمرت نفسك، انت كده بهدلت نفسك، انت كده فلوسك اتدمرت، لحد ما فلسوا الراجل وقفل وخسر اللي وراه واللي قدامه. فانا داخل ما اديش وداني لحاجه غلط. مش حد يجي يقول لي غيري كل اسبوع عشان الفراخ تفوق معاكي، غيري كل يومين عشان الفراخ تشم نفسها، خلي تحت الفراخ فله كده. كل الكلام ده ملوش 30 لازمه. الفرشه ما تتغيرش من بدايه الدوره لحد نهايتها. طيب انا هعمل ايه؟ زي ما قلت لكم، انا فرشتي نضيفه وزي الفل، لحد اسبوع الفرشه بتبقى تمام جدا. كنت نزلت منتج معاكم قبل كده، لو حابب اللي حابب يستخدمه يجيبه، هيستخدمه على عمر ال8 ايام. هيرش فوق الفرشه، وبعد الفرشه بعد ما يترش فوق الفرشه هيبدا يتحط عليه طبقه لا، هيتحط طبقه جير وبعدين طبقه تبن، وبعدين يترش المنتج اللي انا كنت جبته قبل كده ده، لو انت مربيه في مكان يعني ومش عايزه تشمي روايح ولا حاجه. انما لو مربيه في مكان بعيد عنك فمش هتفرق اصلا روايح خالص، مش هتفرق اصلا، مفيش ريحه. انا قاعده اهو وبتنفس وزي الفل وتمام جدا، والريحه تمام جدا ومفيش اي روايح ولا اي حاجه معايا. تمام خلاص. انا اسمها تربت الفرشه بتاعتي، طربتها او ردمت عليها وخلاص، اديتهم طبقه جديده اهي وزي الفل ومفيش، وكتمت كل الروائح اللي تحت وكتمت كل البكتيريا والميكروب. نام بقى تحت، خليه هامد او خليه خامل او خليه ثابت تحت كده لحد ما اخلص دورتي على خير واقوم شايلاها. الكوكسيديا رقم 1 من الفرشه، تغيير الفرشه او بلا الفرشه، لان انت غيرت الفرشه فنكشتي تحتيهم فخرجتي البكتيريا والميكروب اللي تحتيهم. تاني يوم جالك كوكسيديا وكوليستريديا عند الفراخ، تاني يوم صحه الفراخ باظت خالص، تاني يوم الفراخ خست، تاني يوم الفراخ مش عارفه جالها اسهال. كل ده بسبب الفرشه، بسبب الفرشه. فانا مش هغير فرشه، دي معلومه مهمه جدا جدا وحبيت النهارده ان انا اقولها لكم. يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه معلومه. بس لو استفدتوا من الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك الجميل بتاعكم والكومنت بقى اللي بيشجعني انزل لكم عن الدوره كل يوم. تاني حاجه بقى، اكتبوا لي حالا في الكومنتات وقولوا لي يا مدام هبه ورينا كتكوت الشركات، ورينا كتكوت الاهالي. انا جايبه هنا 4 كتاكيت من بتوع الاهالي حطاهم في وسط الفراخ. قولوا لي كده، اعملي لنا مقارنه ما بين ده ومقارنه ما بين ده. هطلع لكم ال4 كتاكيت الاهالي اللي انا جايباهم، وهطلع لكم كتاكيت الشركات، تشوفوا انتوا بعينكم الفرق ما بين ده وما بين ده. يا رب الفيديو يكون عجبكم، اضغطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.